محمد اجمل قادری، ضلع رحیمیار خان، تحصیل خانپور کٹورا۔ شریک مقابلہ تلاوت کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم۔ ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان۔ وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين۔ ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين۔ وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. من فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. صدق الله